أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في النور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم.